صباح الخير. ما سوى لك لمريض دعامة، ثلاث قطعيات هيدروليكي كولوبلاست نحط له. هذا في تسريب الوريد، عمره 27 سنة. الله يشفيه على المريض. هلا بنبلش على العملية. التعقيم مهم، 15 دقيقة عقمنا على المريض، وأنا هلا معقم حالي وما نبلش إن شاء الله. Şey yapıyorum şimdi. خدنا الكيلة هلاك 10 10 20 سنتيم، اليمين جنب اليمين، هلاك ما ناخذ جنب اليسار ما كان ان شاء الله. طبعا 10 10 20. هلا هذا dokunabilir miyim? Proteze eldiveni sıfır abi. İstediğin kadar dokunabilirsin. Bu saatten sonra eline alabilirsin, kaldırabilirsin. هذا الدعامة بنسوي له تشيك هلا. شفتوا كيف خشن؟ تمام. هذا الدعامة سوينا له control، ما في عرضة. ال compagnie هون، الشركة هون 20 سنتيم Coloplast، هيدروليكي بنحط له على المريض. صرنا 45 دقيقة بالعملية، صار فينا نص ساعة شغل. الله يشفي من هلا. تمام abi. Ne tarafa takalım abi? Senin tarafın. العملية خلصناها مدة ساعة ونص. هلا بدي بلش كل ما نشغله. مركز أندروفرت لصحة الرجال هو العنوان الوحيد لسعادة الرجال.